نفرح ولا نبكي ما عاد نعرف برحيل اللي ما بتسمى، لأني فعلا هيدا الشخص ما بتسمى اللي كان مساوي حاله رئيس. الفرحة ما عم تكتمل لأني شفنا شو صار بالبلد. فعلا لما كانوا يقولوا يا الأسد أو نحرق البلد فعلا هيك ساووا، وخصوصا مشاهد اللي شفناه اللي صار بالسجون. نحن بنعرف مدى التعذيب اللي بصير بالسجون، بس ما بنعرف كنا لهيدا الدرجة. نعرف المعتقلين السياسيين من أول دخلتهم أول شيء كانوا يقرعوا الأظافر والأسنان. عنا فكرة أنه كان في تعذيب وكان في ضرب وكان في حتى قتل، بس مؤخرا بعد ما فتحوا السجون واكتشفوا سجون جديدة حتى تحت سوريا، في تحت سوريا سوريا تانية. للأسف الدول المتقدمة واللي عم تتقدم تحت بلادهم بيساووا بلد تاني مشان شعبهم، مشان يقووا شعبهم إذا صار شيء، مشان يحافظوا على شعبهم. بس هيدا اللي ما بتسمى كان مساوي تحت سوريا سوريا تانية لأجل تعذيبهم وقتلهم والإجرام اللي عم بصير كان تحت أراضي سوريا اللي هي المعتقلات. العقل ما بتخيل، فعلا نحن ما عم نتخيل لهيدا الدرجة انه كان في تعذيب. نحن بنعرف في تعذيب، بنعرف في ضرب وشتائم والى اخره، بس يصل لمرحلة يتلذذوا ويصل لمرحلة يهينوا النساء ويغتصبوا النساء وينجبوا أطفال داخل السجون والأطفال يكبروا بهالمعتقلات. والكل شاف تقريبا شو هالمعتقلات قديش قذرة. بكل دول العالم ما بتوقع انه يكون في هيك، حتى في الدول الرجعية، حتى في الدول الدكتاتورية، حتى في الدول اللي يعني فيها مشاكل وفيها إرهاب وفيها حرب، إنه لهالمدى يكون في تعذيب وقتل وضرب واغتصاب وأشياء ما بتصور العقل. ولسه رح يطلع مقابر أنا بتوقع، لا متوقع 100%. هيدا لسه أول كم يوم، ما خفي أعظم. لسه شو في لقدام ما بعرف. ولذلك فعلا حرق البلد وطلع راح. بس الفرحة ما اكتملت لأني ما انكمش هيدا اللي ما بتسمى، يعني صدقا ما بعرف شو بدي سميه. حتى الشتيمة يعني الشتيمة قليلة عليه، ولذلك ما بدي أشتمه، ولا أخلاقي بتسمح ولا مبدئي إنه أشتم، لأني هيدا الشخص اللي كان حاكم سوريا لا أي صفة ولا أي مسمى في تحسن تسميه ولا تصفه فيه، لا يوصف ولا يسمى على الإجرام اللي كان عبساوي. ولا زال كيف البلد انتركت هيك. وعلى فكرة أنا كان بتوقعي كان فينه يضل سنة واثنين وثلاثة وأكثر كمان، بس مهمته خلصت، هيك كان مطلوب منه. أنا ما بعتبره هيدا سقوط، لا له ما بعتبره إنه يعني سقط النظام، لأني دمر البلد، حرق البلد فعلا. مدى دمار وكمية الدمار اللي صايرة بسوريا سنين وسنين لا يتعمر، مو بس كابينات، كعمار الأجيال. حتى هالأطفال اللي بهيدا الزمن بهيدا الفترة اللي ولدوا واللي كانوا صغار أو المراهقين أو اللي كانوا لسه مخلصين دراسة، اللي من شريحتنا ما حسنوا يشتغلوا، هاجروا وهربوا، واللي ضل هنيك خاصة اللي هنيك اللي ضلوا
شو نفسيتهم هلا وشو وضعهم، هالعقد اللي صار معهم وهالأمراض إن كان نفسية أو جسدية، غير مسألة إنه حرق البلد، حرق أجيال بأكملها. هيدا الشيء بعتبره أكبر لسه. نعم، حرق أجيال بأكملها. المعتقلين اللي هلا عم بيطلعوا، أنا ما بلوم المعتقلين، ونعتبر يعني إنه 50% كانوا مذنبين فعلا، إن كان جرائم أو قتل وإلى آخره. بدل ما يساووا إعادة تأهيل لنفسيتهم وأخلاقهم، بعملهم هذا بتعذيبهم بالسجون وكابينهم بمكان يعني حتى الزريبة ما هي هيك. الزريبة اللي بيدولنا بأماكن الحيوانات، البشر اللي موجودين كان بالمعتقلات، الزريبة صدقا زريبة ما هو هيك. طب هيدا اللي عم بدخل على السجن بدل ما نسوي له إعادة تأهيل، ما بدنا نشبه بمثل دول أوروبا يا أخي، ما بدك تسوي إعادة تأهيل نفس، خلص أعطيه حكمه وخلص. بدل ما يعطيه حكمه وخلص، لا، من دخلته تعذيب لا يوصف، ضرب، قتل، اغتصاب. طب هيدا المعتقل لما عم بدخل هو أولي في عنده روح الإجرامي. طبعا مو الكل، في مظالم بالسجون، يعني لما بيطلع كيف بده يطلع راح يكون متوحش أكثر. أنا ما بلوم هلا المعتقل، أنا بلوم اللي خلى يوصل المعتقل لهالموصول ولهالحالة النفسية اللي فيها الله. فما بالك المظلوم؟ ليش المظلوم لما بيدخل وبصير فيه هيك بصير أكثر للي كان مذنب عنده روح الإجرام أو روح الانتقام. يعني أنا ما بلومه، هيدا إنسان، لأني الحالة النفسية عنده هلا انتهت، صار في عنده روح انتقام، روح إجرام، روح بده يضرب ويقتل. ليش؟ لأني هيك صار فيه بالمعتقلات، هيك صار فيه بالسجون، عذب واغتصبوه وعملوا العمايل فيه، وكتير أشياء. الاقتصاد طاول، مو بس راح تحت الصفر ب 200 300 درجة صار. التعليم كذلك الأمر، حتى إذا هلا هيئنا مدارس وفتحنا مدارس، الطفل بأي نفسية بده يروح يدرس هلا؟ شو هالشعور اللي عنده اللي هلا بده يتقبل يروح يدرس؟ يعني شو هيدا الروح اللي هلا اللي موجودة عنده، والدوافع شو، كيف بده يجي دوافع يعني مشان يدرس؟ إن كان الطفل أو المراهق هلا في سوريا، شو هالدوافع اللي يعني اللي بده يجي أو يعطوه دوافع؟ يعني بعد شي اللي صار بالبلد، الدمار لا يوصف، خراب لا يوصف، المجتمع وصل لمرحلة لا يوصف، العقل ما بيتحمله، فعلا دمر البلد وترك وهرب. ما اكتملت فرحتنا في جزء كبير لأني لازم كان يتحاسب، لازم يتحاسب كان، وأشد العقوبات كان لازم يعاقبوه. هذا دمر ملايين، دمر أجيال بأكمله، مو بس حرق البلد، مو بس خرب البلد. الجيل لبين ما يجي جيل في سوريا، جيل يكون عنده صفاء ذهني ونفسيته يكون مرتاحة، بده 50 60 سنة ثانية، أجيال وأجيال.
هلا اللي هونيك كلهم تحطموا. لذلك هيدا اللي ما بتسمى اللي كان حاكم سوريا يجب معاقبته وأشد العقوبات. هيدا أقل شيء اللي فيني أحكيه. يعني قد ما أحكي ما فيني أعبر اللي بداخلي على زعل هيدا الشعب والأطفال والنساء خاصة اللي صار فيهم بكل هالفترة.